بعد ما خلصت موديلنج للاوبجكت اللي انت شايفه ده، عملت له داونلود وبعد كده اخدته على سبستانس بينتر وحطيت له التكستشر اللي انا عايزها. الموضوع ابسط مما تتخيل وبيدي لك نتائج مبهرة جدا، وهيبقى سهل عليك بعد كده ان انت ترفعها على اي ويب سايت تاني زي مثلا ارت ستيشن او موقع اللي اسمه فاب عشان تبيع الموديل بتاعك. طيب ايه الميزه في السبستانس بينتر عن بلندر لو انت بتشتغل في التكستشر؟ المشكله عندك في بلندر بعد ما بتخلص الماتيريال والتكستشر محتاج ان انت تعمل بيك للماتيريال، ودي بتاخد مجهود وخطوات كتيره جدا. طب الاسهل من ده كله ايه؟ ان انت تشتغلها على السبستانس بينتر وبعد كده بتعمل اكسبورت للتكستشر بتاعتك من هنا. في الفيديو بتاع النهارده هشرح لك التفاصيل كلها اللي احنا بنتكلم فيها دي، وازاي عملنا الموديل بتاعنا من الاول لحد النهايه بالكامل، وبعد كده هقول لك ازاي تعمله داونلود بأنهي صيغه بالظبط، وازاي ترفعه على السبستانس بينتر وتعمل اصدار للتكستشر بتاعته. فيلا بينا نبدا الفيديو بتاع النهارده. انا محمد السمان واهلا بيكم في قناه سكتش. طيب بسم الله، خلينا نبدا بقى على طول كده. ازاي عملنا الموديل ده؟ انا هاخد الموديل ده كده واشيله على جنب فوق عشان لو احتاجنا نبص عليه از ريفرنس نرجع له تاني. طيب هنعمل ايه؟ هندوس على اول كده لان مفيش حاجه تانية غيره، وجي، ونرفعه كده ايه فوق كده على جنب. ماشي، انا هبتدي اعمل ايه؟ طيب انا هبتدي اعمل كوليكشن جديد، ولكن خلينا بقى نحط ايتم كده في الاول عشان نضيفه بعد كده في الكوليكشن كي. طيب انا كده مفعل السكرين كاست كي عشان لو انت عايز تشوف ايه اللي انا بدوس عليه وانا شغال. بص كده، انا دلوقتي بدوس على جي وار والحاجات دي كلها اللي انت شايفها دي، بحيث ان انت لو عايز تعيد اي حاجه وتعرف انا دوست على ايه هتلاقيها موجوده عندك. طيب خلينا نبتدي بان احنا نضيف مثلا السيركل ديت، وقبل ما نطلع من السليكشن بتاعها هنروح على الاد سيركل اللي تحت دي ونخلي الريزوليوشن مثلا على 46. تمام، ادي السيركل بتاعتنا هنحطها بقى في كوليكشن جديد. هندوس على ام كده ونسميه مثلا ايه، كوليكشن 2 مثلا، وانتر. اوكي. طيب تعالى بقى نبتدي نعمل الاكسترود بتاعنا. هنعمل اكسترود ازاي؟ هندوس على اي، ولكن واحنا في الايديت مود. احنا دلوقتي في الاوبجكت مود مش هتلاقي الاكسترود شغال معاك، فانا اروح كده على الايديت مود وادوس على الاكسترود، ولكن وانا مختار برضو الايدج. لو انت سبته على الفيس سيلكشن مش هتلاقيه بيعمل معاك اكسترود. طيب قبل ما نعمل اكسترود انا عايز اقفل الشكل ده، هندوس على الاف عشان يعمل لي فيل. وانا برضو على الايدج مود هعمل بقى الاكسترود بتاعي هو اوتوماتيك ماكتف الزد دايركشن، هو الاتجاه الرأسي اللي انت عايز تعمل عليه الاكسترود. خلينا نبص بس من الناحيه التانيه كده، ادي كده الاكسترود بتاعنا جميل جدا. طيب خلينا نرجع تاني بقى للايديت مود عشان نعمل الشكل اللي هو واخد شكل الزهريه اللي فوق ده. فانا هاجي كده على الايدج اللي فوق دي، اختارها دبل كليك واعمل ايه بقى، اعمل اكسترود تاني، ولكن هعمل سكيل. فانا هدوس على الاي عشان اعمل اكسترود واطلع لفوق شويه كده، وقبل ما اخرج من السلكشن ده هعمل سكيل بالمنظر ده واسيبه على كده لحد دلوقتي. تمام، يبقى انا كده عملت بداية الشكل الرئيسي. عايزين بقى نعمل الكيرف اللي هو اللي فوق ده، هنعمله ازاي؟ وانا واقف كده هدوس على كنترول ار عشان اعمل اللوبس اللي انت شايفها دي، بس انا هختار ان انا اعمل لوب واحدة بس دلوقتي، وادوس دبل كليك عشان اسيب بص انا لو ما دوستش دبل كليك هيطلع وينزل معايا، فانا ايه، هعمل سكيب او دبل كليك. طيب ازاي بقى اعمل الكيرف ده؟ اقوم دايس على كنترول بي عشان اعمل البيفل بتاعي. بص كده، لما انا عملت البيفل ده، البيفل قسم لي الايدج اللي هي الرئيسيه دي، قسمها لي اتنين، وبعد ما قسمها لي اتنين وصل لي ما بينهم. ولكن انا عشان عندي الخط الرئيسي اللي هو عمل عليه بيفل، اللي هو الخط ده مثلا عمل عليه بيفل، فايه الخط ده اصلا كان افقي، يعني حته واحده كده مستقيم. فالاتنين ايدج الجداد دول اللي انا بشاور عليهم دول، ده اللي فوق واللي تحت ده، اتعملوا على امتداد الخط الافقي، فما حصلش ان في كيرف. طيب انت عشان تعمل بقى الكيرف ده هتعمل ايه؟ هتقوم عامل زي ما انا كنت بعمل كده برضو تاني من شوية، كنترول ار ودبل كليك، ولكن ده انا هصغره شوية بالمنظر ده. حلو، اصبح الايدج دي والايدج دي مش متساوية او مش خط افق. طيب تعالى بقى نعمل بيفل كده. بص بقى البيفل بقى عامل ازاي، قسمها لي فعلا اتنين ووصل لي ما بينهم، ولكن انا هحتاج ان انا اعمل ايه بقى، اكتر عدد السيجمنتس بالمنظر ده. طيب تعالى نعمل تيست كده ونروح للاوبجكت مود ونعمل شيد سموث. تمام، الى حد ما الدنيا مظبوطه. بص بقى تركايه كده مفيده جدا، هتستخدمها كتير لو انت شغال في الهارد سيرفيس موديلنج. الشكل اللي انت شايفه ده كده تحس ان هو مش في تشوهات كده، مش منتظم يعني. فانت عشان تظبط الموضوع ده هتيجي هنا على الموديفاير وتقول له ويتد نورمال،
ويتد نورمال دي بتظبط لك النورمال، حاجه اسمها النورمال بتاعه الاسطح اللي عندك، الفيسز اللي عندك. طيب معناها ايه برضو عشان تبقى انت خارج مستفيد من الدرس ده؟ خلينا كده نستخدم القلم ده. ادي انا عندي دلوقتي كده ايه، وليكن المسطح ده في حاجه اسمها نورمال. النورمال دي يعني الاتجاه اللي بيبص عليه السطح. عامل كده، المفروض باصص لفوق كده، الاسهم اللي انت شايفها دي. طيب لو الاسهم دي مش منتظمه، يعني مثلا لو عملت سطح تاني كده بالمنظر ده، كل فيرتكس في المش بتاعتك، كل فيرتكس في التوبولوجي عندك هتلاقي ليها نورمال، يعني هتلاقي ليها اتجاه كده بيبص عليه. فانت لو انت عندك مثلا الخط اللي انا بشاور عليه ده، جزء عامل كده او فيرتكس عامل كده، النورمال بتاعه باصص الناحيه دي، وفيرتكس باصص الناحيه دي، وادي كمان واحد باصص الناحيه دي، فاهم؟ في تشوه، زي تشوه كده في هنسميها بقى باسمها المظبوط، هتلاقي في تشوه في النورمال اللي عندك، بتاعه الاسطح اللي عندك. طيب انت عشان تخلص من الموضوع ده بتستخدم الموديفاير اللي اسمه ايه، ويتد نورمال. طيب خليني نمسح بقى الكلام ده كله كده. طيب انا دلوقتي عايز اعمل ايه بقى؟ عايز اعمل خلينا ناخد دي كده دبل ار. عايز اعمل الجزء ده، اعمله ازاي؟ هنروح كده على الشكل بتاعنا ونختاره ونروح للايديت مود، وهختار الفيسز دي. تعالى كده نختار الفيسز دي كده بس، وانا مختار الفيسز من الفيس من هنا، الفيس سيلكشن من هنا كده. انا كده اخترت الفيسز دي، لكن لو انا لفيت الناحيه التانية هلاقيني لسه ايه، مش مختار الجنب التاني. فانا لازم اكتف الاكس راي مود. هتلاقي النقط دي عندك ظهرت، النقطه دي خاصه بالفيس ده، تمام، والنقطه دي خاصه بالفيس اللي بعديه، وهكذا. لو نزلت تحت شويه كده هتلاقي الفيسز التانية اللي ورا دي ظهرت معاك. طيب يبقى انا عشان اختارها وانا في الاكس راي مود، اختارهم كده كلهم عادي. ممكن اخرج بقى من الفيس مود او من الاكس راي مود تاني، هتلاقي الفيسز كلها تم يعني اخترناها خلاص. خلينا بقى نعمل الشكل البارز ده، هنعمله ازاي؟ هنيجي على الاكسترود من هنا وتقول له اكسترود، فين نورمال؟ اكسترود لونج نورمال اللي هي دي. طيب وناخد زاوية كده عشان نبص على التأثير، ونطلع حتة كده ايه صغيرة، ونروح الاوبجكت مود، هنلاقي الشكل ظبط معانا. طيب انت ممكن تكون مش شايف قوي الجزئية دي، خلينا كده نظبط حاجة هنا كده. الكافيتي ماشي، بظبط الكافيتي انا على 2 زي ما هي. ماشي، ممكن دي كمان تبقى كده، ودي كمان 2. ماشي، بص ظهرت معاك اهي. طيب فانا بحتاج ان انا اظبط الكافيتي دي على الفاليو العالية دي، عشان بس ايه، اشوف الفروقات ما بين الاسطح والكورنرز اللي موجودة عندي في الشكل. طيب حتى الآن كل ده اوبجكت واحد، يعني كله، يعني لو ضفنا مثلا هنا ماتيريال دلوقتي هتطبق على كل الشكل اللي قدامنا ده. طيب خلينا بقى نبتدي نشيل الفيس اللي فوق ده كده ونشوف ايه اللي ممكن نعمله جوه. هدوس على اكس وهديليت الفيس، الفيس بس، يعني هنسيب الايدجز والفيرتسيز زي ما هي. طيب انا عايز اعمل سيكنس او تخانة للمجسم اللي عندي ده، هعمل ده ازاي؟ هختار الاوبجكت ده كله تاني، واروح على موديفاير هنا اسمه ايه، سوليديفاي، تمام. وهخلي السيكنس مثلا على حاجة درجة مش عالية قوي. خلينا مثلا ايه، نخليها على 0.1 ونشوف هتبقى عاملة ازاي. متهيألي التخانة دي ممكن تبقى كويسة. شايف الشكل اللي قدامك ده، اللي هو التشوه اللي انت شايفه ده، احيانا بقى بيبقى بسبب ايه، بسبب ترتيب الموديفايرز اللي عندنا. يعني انا لو جبت الموديفاير ده شديته لتحت كده وخليت السوليديفاي هو الاول، هتلاقي التشوه اللي موجود كده راح معاك. تمام. نرجع بقى تاني للإيديت مود. احنا دلوقتي عايزين بقى نعمل الشكل اللي انت شايفه ده، الجزء اللي طالع اللي فوق ده. ولكن لما تيجي تشتغل هنا هتلاقي ان الجزء اللي انت شايفه ده مش اكتف معاك ان انت تعمل له اي سيلكشن. طب ده بسبب ايه؟ بسبب ان انت محتاج بقى تعمل ابلاي للموديفاير بتاعك اللي هو السوليديفاي موديفاير. عشان نعمل كده هحتاج ان انا اروح للاوبجكت مود، وانا مش عارف الصراحه ليه لازم اروح للاوبجكت مود. اتمنى الموضوع ده يتعدل في الفيرجنز الجديده. خلينا نعمل بقى كنترول ابلاي، او ونعمل ابلاي من هنا على طول، ونرجع تاني للايديت مود. تمام، اصبح كده عندي حرية الاختيار للجزء اللي جوه ده. عايزين بقى نعمل الشكل اللي هو الاسطوانة اللي هيركب فيها اللمبة دي، هنعملها ازاي؟ هنيجي على الجزء ده مثلا، اللي هو احنا دلوقتي في الفيس سيلكشن مود، هنختار الايدج. اختار الايدج، انا بدوس على تاب اهو، متهيألي مكتوبة، بتبقى مكتوبة تحت برضو. هختار مثلا الايدج دي، تمام.
وهنعمل ايه؟ هنعمل اكسترود في اتجاه الزد ونطلع كده لفوق. طيب هل ده الارتفاع ده كافي؟ خلينا نشوف. لا، الارتفاع ده زيادة شوية. هندوس على جي وننزل تحت شوية. ماشي. الجزء ده انا عايزه يبقى منفصل، ولا الجزء اللي جوه؟ لا، الجزء اللي جوه. طب اقول لك على حاجة تانية. خلينا نعمل كنترول زد كده، وقبل ما نعمل الموديفاير اللي هو السوليديفاي، خلينا نعمل الشكل اللي جوه ده الاول. طيب نروح على الايديت مود تاني، ونختار الايدج تاني اهي. هي دي الايدج بتاعتنا، وليكن مثلا اللي فوق دي، ونعمل اكسترود ونطلع بيها لفوق. اكسترود زد ونطلع بيها لفوق لحد كده مثلا. ماشي. نرجع تاني بقى للاوبجكت مود ونروح نعمل الموديفاير بتاعنا اللي هو solidify modifier. نفس الكلام، الترتيب هيبقى مهم بالنسبة لنا كده. ونخلي السيكنس بتاعنا على 0.1 زي ما كنا شغالين. ماشي. متهيألي محتاجين نعلى شوية. خلينا نروح للاكس راي مود. مش هتفرق كتير، هي مش هتفرق كتير. ماشي، هي الفكرة العامة أعتقد كده وصلت. تمام. نعمل بقى ابلاي للموديفاير ده ونروح للإيديت مود تاني. ماشي. أنا عايز الجزء اللي جوه ده يبقى متقفل، فأنا هاخد الجزء ده كده، الإيدج دي، وأقوم دايس على فيل. تمام، يبقى احنا هنعمل فيل زي ما احنا عملنا كده. وبعد كده تعالى نعمل بقى الجزء اللي هو ايه. انا بس هروح على الاوبجكت ده كده. خلينا نروح على الاوبجكت التاني ده ونقربه مننا شوية بالمنظر ده. ماشي. نرجع تاني هنا ونروح على الايديت مود. طيب انا عايز اعمل بقى الجزء اللي انت شايفه فوق ده اللي هو القلاووز ده. هنعمله ازاي بقى؟ بكل بساطة هتقوم عامل كنترول ار بالمنظر ده كده، وهتزود عدد الايدجز او اللوبس اللي عندك عن طريق ان انت بس تعمل سكرول بالماوس فوق وتحت عشان تزود او تقلل. فانا مثلا هختار عدد 2 لوبس. ماشي. وزي ما انا كده واقف عليهم مش هخرج من السليكشن بتاعهم، هدوس على كنترول بي واعمل بيفل بالمنظر ده. لو تفتكر احنا قلنا البيفل لو بيتعمل على خط مستقيم هيعمل لك، هيقسم لك الايدج لاكتر من ايدج على حسب انت محدد العدد بتاع السيجمنتس كام. فانا هنا هختار هختار ايه؟ هختار عدد 2 بس. تمام. يبقى دي الخط الرئيسي اللي هو ده، وعمل لك حواليه 2. طب لو 3، ادي الخط الرئيسي وزود لك عليه كام؟ زود لك عليه 3. فانا هختار 2 مثلا كده. خلينا على الاتنين. ماشي. وهخرج من السلكشن واختار اللي جوه ده، وادوس على شيفت واختار اللي تحت عشان يختارهم هما الاتنين مع بعض. وهعمل ايه بقى؟ هعمل سكيل بحيث ان هو يكبر شوية الجزء اللي جوه ده بالمنظر ده كده. واروح على الاوبجكت مود عشان نشوف شكلها بقى عامل ازاي. اعتقد ممكن ان احنا نحتاج ان احنا نعمل سكيل اكتر من كده او نكبر اكتر من كده شوية، بحيث يدينا ايه الجزء اللي هو الافكت اللي هو الكورنر او ان هي تبقى داخله جوه اكتر يعني. تمام. هل محتاجين نعمل بيفل بحيث ان هو ينعم؟ يعني انت عندك دلوقتي الايدج دي، الشطفه اللي هنا دي تعتبر شارب شويه او حاده شويه، عايزين ننعمها. هن... هنعملها بنفس الطريقه. هنختار دول كده ودي كمان، ونعمل بيفل واحنا مختارينهم كلهم بحيث ان هي تبقى انعم بس شويه. عايز تعمل اللي جوه دي كمان مفيش مشكله، هناخدها شيفت ونعمل كنترول بي بحيث تبقى انعم شويه، ولكن مش هنحتاج بقى 3، خليها على 2. ممكن تبقى كده ألطف بكتير. طيب حلو قوي. زي ما انت شايف كده، لو انا واقف هنا كده وبصيت على الشكل ده هتلاقي ان هنا لون وهنا لون، مع اني في السوليد فيو بورد. طيب ازاي عملت كده؟ بروح هنا كده واقول له انا عايز اخلي الكالرز على الراندوم، او يا اما كده يا اما كده. بس انا بحتاج ان انا ايه؟ اخليها على الراندوم بحيث ان انا ابقى عارف يعني هل ده اوبجكت واحد ولا ده اكتر من اوبجكت. فانا عندي هنا ده اوبجكت وده اوبجكت تاني، ده تالت ده رابع وهكذا. فانا هعمل نفس الكلام هنا، ولكن لو انت شايف حتى الان اللون هنا واحد. ليه؟ لان هو حتى الان كلهم اوبجكت واحد. طب انا عايز اقسم الاوبجكتس. اقسمها ازاي؟ خلينا قبل ما نقسمها نعمل بس الجزء اللي جوه ده، لان في جزء كده او تفصيلة يعني برضو ايه هتستخدمها كتير. طيب خلينا نبعد ده كده شوية. خلينا نبعد ده شوية كده عشان ما يضايقناش، ونشتغل هنا. انا هروح على الفيس سيلكشن على طول، واقوم عامل ايه بقى؟ عامل اكسترود في اتجاه الزد بالمنظر ده. طيب انا عايز ادي الشيب اللي هو زي الكروي كده في فوق. هعمل ايه؟ هقوم عامل بيفل
ولكن بقى البيف اللي انا هعمله ده هعمله طبعا للإيدج. هختار الإيدج من هنا كده اسهل، واقوم عامل بيف، كنترول بي. تمام. بص كده الجزء بقى حاد شوية، فانا عايز اخليه انعم، هكتر عدد السيجمنتس بالمنظر ده. عايز تحرك الويدز دي ممكن تحركها برضو، بس خد بالك ما تقفلش الدايرة الأخيرة دي، ما تقفلش الدايرة الأخيرة دي على الآخر، ماشي، عشان تعرف تعمل لها يو في انراب. طبعا هنشوف اليو في انراب بنعمله ازاي باختصار كده في الفيديو ده، وهنبقى نعمل فيديو مفصل عن اليو في انراب. طيب نرجع نبص في الاوبجكت مود. لحد كده كويس، خلينا نعمل سيف بس دلوقتي، سيف انكريمنت، وناخد الشكل بتاعنا ده دوبليكيشن، بحيث ان احنا لو عايزين نرجع له كريفرنس، او لو حصل مشكله في الشكل الجديد نبقى احنا عندنا جزء تاني او شكل تاني نقدر نرجع له. ماشي، يبقى احنا كده ده الشكل اللي هو اللي مش هنشتغل عليه، فخلينا نشيل السيلكشن بتاعه من هنا ونرجع نشتغل على الشكل الرئيسي بتاعنا. ماشي، انا هروح للايديت مود واقول له ايه بقى، هختار الجزء اللي في النص ده بس، وانا على الفيس، وانا على الفيس مود، واقوم دايس كنترول بلس لحد اما ازود الكميه اللي انا عايزها. فانا اختار، بص بقى هو هنا خرج لي ازاي، خرج لي من الطريق الاقرب. انا مش عايز الكلام ده. خلينا نعمل ايه بقى، خلينا ندوس على كنترول وشيفت ونختار. تمام، هو كده برضو مش شايف الكلام ده. طيب ممكن نعمل ده ازاي، عن طريق ان انا مثلا ادوس على السي واكبر بالسكرول بتاعت الماوس او اصغر، مش هتظهر لك في تحت في المؤشر ده. ممكن بقى اختار الفيسز، فانا خلينا نروح بقى على الفيسز الاول، وادوس على سي تاني، واختار الفيسز اللي هي قدامي دي. تمام. ماشي، لو انا دوست على الالت بيعمل ماينس او بيشيل السلكشن اللي انا عامله، فانا هحاول اختار بقى الفيسز اللي انا محتاجها دي. ممكن احول كده من هنا، او اعمل اسكيب وروتيت، وارجع تاني للسي سيلكشن واختار الفيسز اللي انا عايزها. بعد ما تختار بقى الفيسز اللي انت عايزها كده، هتدوس على بي، حرف البي من الكيبورد، وتقول له separate by selection بالمنظر ده كده. تمام. وبعد كده تروح على الاوبجكت مود وتختار بقى الجزء اللي انت عملت له separate ده، وتسميه اسم مختلف مثلا، وليكن انا هدوس على F2 عشان اسميه مثلا، اقول له ده الكبر او الانر، انر كبر مثلا، كبر بالمنظر ده. وده هنسميه برضو المين بودي، اللي هو الجسم الرئيسي للمجسم بتاعنا. طيب يبقى احنا عملنا كده الجزئين بتوعنا، خلينا بقى ناخد ده وده برضو ونعمل لهم دبليكيشن، نشيلهم كده على جنب، نحطهم كده فوق بالمنظر ده. ماشي، نرجع تاني بقى للشكل بتاعنا. الخطوة الجاية بقى اللي احنا عايزين نعملها الجزء اللي هو على الشمال ده، هنعمله ازاي؟ تعال نبص من الناحية دي كده ونروح على الايديت مود واحنا مختارين الجزء اللي ورا ده. طيب عايزين نخلي الشكل ده جنبنا، فهناخده كده جنبنا اهو. بس انا هختار الامبتي، انا هعمل امبتي عشان احرك الاوبجكت كله مرة واحدة. ده في حالة ان الاوبجكت عندي متكون من اكتر من جزء، زي مثلا اللي احنا عاملينه ده. طيب نحركها احنا بنفسنا، دبل ار، ونحركها كده بالمنظر ده. ماشي. طيب نروح بقى للايديت مود بالمنظر ده، وهنقسم الجزء بتاعنا كذا تقسيمة كده عشان نقدر نحدد الفريم بتاع الجزء اللي احنا عايزين نعمله اكسترود. بمعنى بمعنى ان انا هعمل دبل او كنترول ار، وازود عدد الايدجز الجديده اللي عندي بالمنظر ده كده، ودبل كليك، ما تنساش دبل كليك عشان تحدد المكان بتاعهم النهائي قبل ما تخرج من السلكشن بتاعه. ماشي، انا عايز اعمل بقى، عايز اختار الشكل ده يبقى واخد شطفه كده، الزاويه اللي هي على اليمين وعلى الشمال اللي انت شايفها. فين السنتر بتاعنا ده، الخط بتاع السنتر بتاعنا، فانا هعمل عليه علامه كده بالقلم، وليكن مثلا العلامه دي، العلامه دي كده، ده السنتر بتاعنا. ماشي، نزوم شويه نكبرها. هو عامل كده ليه؟ احنا مختارين المسطره، ادي العلامه بتاعتنا. اوكي. طيب انا ليه عملت العلامه دي؟ عشان يبقى فيه سيمتريه ما بين اليمين وما بين الشمال، لان انا مش هشتغل بالميرور، لا، انا اللي انا هعمله على اليمين دلوقتي هعمله على الشمال. طب انت عايز تعمل ايه؟ هقول لك يا سيدي انا عايز اعمل عايز مثلا اخد الجزء ده، الفيرتكس ده، وخلينا نبعد شويه وليكن هنا مثلا،
يبقى انا كده بعدت عن السنتر، ادي واحد اتنين. طيب انا عايز اعمل الزاوية اللي احنا كنا بنتكلم عليها، فانا اقوم اختار الفيرتكس التاني ده، وادوس على ايه، على حرف الجي. حرف الجي هيعمل لي جوين. طب انا ليه اخترت جي، ما اخترتش مثلا اف؟ هل اف اصلا هينفع؟ اه هينفع. طب ايه الفرق بقى ما بينهم؟ الجي بياخد لك اي حاجة في الطريق ويقطعها ويكون من خلالها، من خلال القطع ده فيرتسيز جديدة، زي مثلا كده بص. اوكي، بالمنظر ده زي ما انت شايف كده. يبقى انا كده استخدمت الجي. طيب لو انا استخدمت الفيل، بص يعني مش بينجلكت او مش بياخد في حسابه الحاجات اللي هي في الطريق، فانا مش محتاج ده طبعا، انا محتاج اشتغل بالجي. تمام، خلينا نشتغل على كده. ماشي، خلينا نشتغل على كده. يبقى احنا قطعنا ادي ايدج وقطعنا ايدج كمان. ماشي، نروح بقى الناحية التانية. ادي واحد اتنين، ادي الفيرتكس بتاعنا. هنقطع ايدج وهنقطع الايدج التاني، يبقى احنا هنختار ده وهندوس على الجي. تمام جدا. نفس الكلام هنعمله تحت. فين بقى؟ ادي الجزء بتاعنا اللي تحت. ادي واحد اتنين اهي بنفس الطريقة، واحد اتنين، وهنقطع ايدج اتنين، يبقى هنقطع هنا. اوكي، نرجع تاني. ادي واحد، نقطع ايدج التاني، يبقى احنا هنقطع هنا. حلو كده، تمام. نروح بقى على الفيسز بتاعتنا اللي احنا عايزينها. خلينا نجرب كده حرف السي تاني، ونعمل سكرول اب عشان نزود عدد الفيس. استخدم التول عشان تسهل عليك، هتنجز معاك اكتر يعني. ماشي، في فيس زيادة لقيناها في الطريق عندنا، مش مشكلة. هنصغر شوية اهو، وندوس على الالت، ونفضل دايسين على الالت، ونشيل الفيسز الزيادة. نعمل بقى سكيب عشان نخرج من الكلام ده. وهنعمل حاجة ايه جديدة برضو دلوقتي. بص كده، شايف الكيرف اللي فوق ده؟ الكيرف اللي فوق ده موجود زي ما هو. فانا هسيب الكيرف، او هسيب الشكل ده واخد شكل الكيرف. الفيسز اللي انا مختارها دي هسيبها واخده شكل الكيرف، يعني مش هعمل لها فلاتن، مش هسطحها يعني بمعنى اصح. واقوم عامل ايه، عامل اكسترود بالمنظر ده كده. لو انت خدت بالك، بص كده، في تشوهات بدأت تحصل معايا في الشكل اللي فوق ده. نعمل تاني نفس الكلام اهو. انا بدوس على الت، بدوس على كنترول وشيفت وزد عشان يعكس يعني دي عكس كنترول زد بمعنى اصح. ماشي، فانا بص مفيش تشوهات اهو. اقوم عامل على ادوس اكسترود واسحب لبره، هتلاقي في تشوهات حصلت. طب التشوهات دي بسبب ايه؟ خلينا بس نبعد شويه كده، جي اكس، نبعد شويه. ماشي. التشوهات دي ليه بقى، او نصلحها ازاي؟ انا هقوم رايح على الايدج، واقوم عامل ايه، كنترول و ار، واقوم واخد دي كده واشدها لحد هناك. بص التشوهات بتقل ازاي. شايف الطريقه دي تقلل لك التشوهات. هي طبعا هتزود لك عدد الفيسز هتزود لك التوبولوجي بمعنى اصح، ولكن احيانا بتبقى هي دي الطريقه الاسهل يعني. ماشي، خلينا بقى ناخد واحده كمان هنا الناحيه دي كده، ونقلل التشوهات الناحيه دي لحد كده زي الفل. فين الشكل بتاعنا؟ ادي الشكل بتاعنا. عايزين بقى نعمل الخطوه اللي بعديها، اللي هي الاتنين بنز دول اللي طالعين من الفيشه، او بتوع الفيشه يعني بمعنى اصح. هنعملهم ازاي؟ هعرفك على تول هتستخدمها بشكل قوي جدا. اسمها اللوب تول. طيب اللوب تول دي اد اون انا منزلها، يا رب بس افتكر ان انا احط لكم اللينك بتاعها في الديسكريبشن. هتستخدمها بشكل كبير جدا جدا. فاحنا النهارده هنتعرف على جزء منها اللي هو اسمه ايه. اعتقد ممكن نحتاج ان احنا نستخدم السيركل. طيب هنستخدمها ازاي بقى السيركل دي؟ بص يا سيدي، انا عايز اخلي الشكل ده اللي هو المستطيلات ده عبارة عن شكل دايرة. ليه؟ عشان اقدر اعمل الاسطوانة اللي خارجة منه، بدل ما انا ايه، اضيف اسطوانة جديدة. يعني انا ممكن اضيف اسطوانة جديدة، بس يعني في طريقة تانية اسهل او افضل، يعني ان انا اعمل دايرة هنا. اعملها ازاي بقى الدايرة دي؟ انا هختار الفيسز دي بتاعتنا اللي هي ديت، واختار الفيسز دي كمان وانا دايس على الشيفت، واعمل رايت كليك واقول له سب ديفايد. هو عمل لي سب ديفايد للمجموعة دي كده. ممكن اعمل سب ديفايد تاني، تعال نجرب. عمل لي سب ديفايد تاني. هاخد برضو نفس الكلام هنا واعمل له سب ديفايد. كلام جميل. يبقى ادي خط
اللي انا هشتغل عليه حواليه يعني ده، وبرضه هشتغل حوالين ده. يبقى فين النقطة السنتر بتاعنا؟ خلينا ايه نظبط الكلام بتاعنا كده. ممكن يبقى ده السنتر بتاعنا اهو ده. وفين السنتر بتاعنا اللي هنا؟ خلينا نحط القلم بس عليه كده عشان ما يروحش مننا. وفين السنتر بتاعنا اللي هنا اللي هو برضو ده. ماشي. انا عايز بقى ايه؟ عايز المجموعة دي ادي كده ايه. خلينا ناخد دول مثلا ولا نكبر شوية؟ خلينا نكبر شوية. يبقى بالمنظر ده. ادي كده في 2 لاين فوق و2 لاين تحت، 2 لاين شمال و2 لاين يمين. الكلام اللي انا بقوله ده او الطريقة دي اللي هي ان انت تعد فوق وتحت ويمين وشمال لازم يبقى فيه سيمترية، عشان لما تيجي تعمل ايه بقى؟ لما تيجي تعمل كده سيركل يبقى الشكل مظبوط معاك الى حد كبير جدا جدا جدا. طيب حلو قوي. انت عملت الكلام ده فوق وهتحتاج تعمله تحت. طب ما تختار برضو تحت الاول بالمرة عشان يبقى انت ايه شغلك ايه اسرع شوية. هتعمل ده ازاي؟ هتقوم دايس على الشيفت بتاعك وتختار العدد المظبوط، ومرة واحدة بقى تقوم عامل ايه السيركل بتاعتك. في شوية اعدادات هنا انت ممكن تظبطها لو انت عايز الشكل بتاعك يبقى يعني على حسب الابلكيشن اللي انت بتعمله. فانا هنا بالنسبة لي الدنيا تمام. ما خلينا كده نجرب الريجولار دي. مثال الريجولار افضل. تمام. وهعمل ايه بقى؟ هقوم شايل الكلام ده كله. الله. طب هتشيله ازاي؟ هدوس على اكس وشيل يا باشا الفيسز. طب انت عملت الكلام ده ليه؟ يعني شيلته ليه؟ هقول لك دلوقتي. انا هختار دي كده وهختار دي كمان واقوم دايس فيل بالمنظر ده، واقوم عامل الاكسترود بتاعي بالطريقه دي كده. ادي كده خلينا يبقى في نسبه وتناسب في الشكل. متهيألي كده كويس. ماشي. واقوم عامل اكسترود كمان عشان الجزء المعدني اللي هيبقى في الاخر. متهيألي كده زي الفل. طيب انا ليه بقى عملت كده؟ عشان انا مش عايز يبقى في اكتر من فيس هنا وانا بعمل اكسترود. فانا عايز يبقى بس ايه في فيس واحد بس هو اللي انا بعمل بيه اكسترود، مش اكتر من كده. طيب الشكل اللي هنا ده هتعمله ازاي؟ زي ما عملناه جوه. هيبقى بنفس الطريقة. بس خليني ايه افصل بس الاوبجكت ده اخليه لوحده زي ما احنا عملنا قبل كده. ادي كده الشكل ده هيبقى لوحده ونسميه ميتال بلاج. ميتال بلاج بالمنظر ده. نرجع تاني للشكل بتاعنا. شايف التشوه اللي انت شايف التشوه ده كده برضو ايه بنفس الطريقة. انت خلاص بقيت راجل محترف. خلينا بقى نشيل التشوه ده. كنترول ار. ماشي. وكمان كنترول ار تحت بالمنظر ده ونختارهم هما الاتنين ودبل جي. دبل جي مش جي واحدة بس، ونسحب كده ايه لورا. تمام. طيب انا عايز برضو الشكل ده يبقى جزء لوحده اللي هو البلاستيك ده. فهعمل ايه؟ هختار الفيسز دي. خلينا نروح على الاكس راي مود بقى ونختار لي فيسز من هنا. وادي يا باشا الفيسز بتاعتي اهي. اخرج من الاكس راي واقول له بي separate by selection. والاف 2 بتاعتنا اللي احنا اتعودنا عليها خلاص. اقول له ايه ده بلاستيك بلاستيك بلاستيك. بلاستيك ايه؟ بلاستيك بلاج. طيب لو انت بتتفرج على الفيديو معايا لحد دلوقتي يعني استسمحك تعمل سبسكرايب، لان انا محتاج اوصل لاكبر عدد من السبسكرايبس عشان نقدر نكمل في القناة. ومتنساش اللايك والكومنت. ماشي. خلينا كده لحد دلوقتي احنا تمام. نرجع بقى للاوبجكت مود بتاعنا. يبقى احنا عندنا ادي اوبجكت التاني التالت. حلو جدا. خلينا بقى نرجع للايديت مود هنا وندي الشكل ده ايه شكل كروي شوية اللي هو زي الفيشة العادية الطبيعية بتاعتنا. هنعملها ازاي؟ كنترول بي ونسحب بالمنظر ده عشان يبقى الشكل بتاعنا كده. ماشي. طيب الخطوة الجاية بقى هتبقى ايه؟ هتبقى المفتاح. ودي اعتقد هتبقى الخطوة قبل الاخيرة، لان الاخيرة هتبقى ازاي بقى نسحب الملف بتاعنا
بأني صيغة وإزاي نرفعه على السبستانس بينتر، وهديك مقدمة كده ممكن تبتدي بيها في الشغل بتاعك في التكستشرنج عن طريق السبستانس بينتر.